الحياة مش سهلة، وقعة ورا التانية، زعل ورا فرح، قلق ورا تفكير كتير، خوف من بكرة وخوف من دلوقتي. أنا جيهان، أكبر مخاوفي في الحياة إن أبقى لوحدي. في يوم من الأيام قررت أكسر الخوف ده تماماً وأتحداه، أخرج برا المنطقة الآمنة بتاعتي يعني وأقضي وقت لوحدي. سافرت لوحدي خالص، أحقق كل أحلامي وأروح كل الأماكن اللي اتمنيت أروحها، وأعمل كل الحاجات اللي كان نفسي فيها. إيه الطعم السكر ده؟ ولما عملت كده حسيت إن إيه ده؟ أنا كنت خايفة من إيه؟ وعرفت أنا بحب إيه وبكره إيه. بقيت سعيدة بجد، ما بفكرش غير إني أرضي نفسي وأفرحها وأرضي ربنا وأشكره على كل النعم اللي اديهاني. ربنا والله العظيم. فيقوم رايح للراجل يقول له يو نو مي ام اكت ايجيبشن اكتر. وبابا طبعا عشان سمح لي بكده، بس مش معنى كده إن أنا بحب أبقى وحيدة. ما عنديش حل تاني. ده أنا عملت صحاب في كل مكان. ما شاء الله صوتك خيالي. وعندي طاقة تملى الدنيا دي كلها حب. مش هيحصل حاجة يعني لو اديت منها لنفسي شوية. مساء الفل يا جماعة. دلوقتي أنا حاجزة الباص من مدينة ديسلدورف لمدينة براغ. وقفنا في أول محطة في ألمانيا وهي مدينة فرانكفورت. فنقيت يعني أحسن باص مفروض موجود اسمه ريجيو جيت. هو 2 ديكس وفوق اللوكجري، كرسي لوحدي وفي واي فاي وسناكس وحاجات كتير. عندي صديقة مصرية عايشة في مصر، بس هي بتشتغل في شركة سياحة مصرية كبيرة وبتطلع رحلات بمجموعات مصرية. لما لقيتني في أوروبا كلمتني وقالت لي ما تيجي تكملي معايا بقية الرحلة، وأنا الحقيقة ما بصدق. خدت بعضي ورايحة لها على هناك دلوقتي. قلت لها سيبي لي مفتاح الأوضة في الريسبشن وهتصحي تلاقيني نايمة جنبك على طول. النهارده أنا في براغ. جيت لي صاحبتي ندى دي ليها قصة حلوة جدا معايا، اتعرفنا بشكل عشوائي جدا يعني. من سنتين كده كنت في لندن في راس السنة، وكانت سفرية عشوائية جدا. أنا قررت أسافر أصلا وأنا مش في دماغي إن أنا كنت هعمل كده. وأنا واقفة في وسط عند الكوبري بتاع وستمنستر آبي، سرحت كده في السماء وقلت يا رب أنا فرحانة إنك جبتني هنا، فرحانة إن أنا قادرة أسافر وأروح أماكن أنا كان نفسي أجيها، بس انا ما نفسيش ابقى لوحدي تاني. يا رب يعني ايه لما اجي هنا تاني يبقى معايا ناس واعرف اتبسط يعني اكتر. تاني يوم وانا ماشيه بالصدفه سمعت ناس مصريين بيتكلموا، فوقفت سمعتها. هاي باي ازيك الاخبار مش عارفه ايه مصريين. ايه ده انت هنا كذا كذا كذا، قعدنا نتكلم يعني اوكي باي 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 وخلاص. بعد ساعه نزلت التيوب المترو بتاع لندن، فلقيتها في وشي في العربيه اللي انا هركبها يعني. قلت لها ايه ده انت رايحه فين؟ قالت لي ده انا نازله راسل سكوير. قلت لها ده انا كمان، ده المحطه بتاعتي. تاني يوم كنت في برايمارك الساعه مثلا 9 الصبح، فجاه لقيتها جنبي. قلت لها لا ما فيش غيرك في لندن بقى، انا هاخد رقمك وايه ونبقى اصحاب لازم بقى. فعلا اتقابلنا بالليل وهي بتحكي، حسيت انها شبهي قوي، فسالتها قلت لها هو انت برج ايه؟ قالت لي برج العذراء. قلت لها ايه ده بجد؟ انا كمان برج العذراء. قلت لها يوم كام في البرج يعني؟ قالت لي يوم 1/9. قلت لها نعم انا كمان 1/9. داي 1 داي 1 بالظبط. تفتكروا بقى داي 1 هنعمل فيه ايه ولا ايه ولا ايه ولا ايه؟ بالظبط. صباح الفل على مصر. ابتدينا ودي وانا احنا اول حاجه لما نيجي ننزل براغ يا جماعه لازم نغير فلوس عشان هي عمله كورونا مش يورو.
ومعظم الحاجات هنا ما بتاخدش يورو، فمحتاجين ومضطرين نجيب كورونا ميه شرب وكده. فاحسن صرافه عند مول اسمه بلادي مول، دي احسن صرافه ما بتاخدش كوميشن تقريبا خالص. فهنجيب بقى كاشات سوري. ابو هشيمه، انا عايزه اخش فوت لوكر وعايزه اخش مانجو وعايزه اخش زارو، ما دخلتهمش خالص. طب ده انت فعلا عايزه ابو هشيمه. طيب تحديد الاهداف. فلوس، اوكي هنلف لفه في الاولد تاون ماشي، وبعد كده هنخش احلى برايمارك في العالم هنا. ماشي دي كورونا. ليتس جو. ده الميدان اللي جيناه قبل كده. ايوه هو ده. هلو، Are you happy? يس. Are you happy now? استرونوميكال كلوك في براغ، اوكي زي ما هي قالت من اشهر الساعات اللي موجوده في العالم. هو مملوك وريهم بقى المنظر دول واقفين مستنيين ساعتين عشان تعمل تن تن. كل يوم بيعدي تزيد غلاوتك عندي واشتاق لك واحبك، تسوى ايه الدنيا مهما كانت حلوه في ثانيه اعيشها جنبك. احنا على كوبري اسمه تشارلز بريدج، قديم طبعا جدا وكله بقى تماثيل وكده وناس رسامين وبتاع، حقيقي لذيذ. تنقي اي حاجة من الحاجات دي وبتعمل لك اسمك عليها هاند ميد. موضوع لذيذ جدا. انا نقيت للعيلة شوية حاجات اوريها لكم كلها، وهي بتعمل اسم ندى على الشنطة. عملت طاقية مكتوب عليها اسمي وجبت هدايا للعيلة برضو مكتوب عليها اساميهم. ست لذيذة جدا وموضوع رخيص يعني، والكواليتي بتاع الحاجات بتاعتها حلو بصراحة. اهي قاعدة فين هي شايفينها قاعدة بتكتب ست سكر والله العظيم. هاي. قال لك احنا هنجيب لا نجيب ايه، احنا شحاتين، احنا جايين كاتبين على اسامينا. الفيزا اشتغلت بس مش كده. بالظبط. بصي بقى المحل ده بيجنن امي. الله شفتي؟ قلت لك هتتجنني زي باباكي كان بيقول عليها هداني بكل المطارح بعلم ماشي. بعد شوي ما بتخبي عيوني ما بتخبي وما حدا بيعبي مطرحك بقلبي. خبرني يا حبي خبرني يا حبي. مش هنخش نيويورك؟ يلا نبتدي بقى. هخش نيويوركر بس احتمال اسبقك بعد كده على زارا. شايفه المبنى اللي هناك ده؟ اللي هنعيش فيه بقى النهارده. ماشي هو ده زارا قدامي هنا على الشمال. وقت الشوبينج لازم ننفصل، اصل لو فضلنا مع بعض هنعطل بعض جامد، وكل واحد فينا مطلوب منه حاجات كتير قوي من عيلته واصحابه. خدنا لنا 3-4 ساعات لف واتفقنا نتقابل في مكان معين، اللي يخلص الاول يروح يستنى التاني فيه عشان نساعد بعض، يعني نعرف نروح بالشيل اللي معانا دي. انا طبعا حاولت اخلي الشوبينج لغايه اخر يوم، بس لما تبقى شخص بتسافر واصحابك كتير بتضطر طبعا تلبي كل طلبات الناس، فالموضوع بقى صعب قوي قوي بجد. نظرا بقى لحاجات كتير، انت بتبقى نفسك في حاجات لنفسك كتير، نفسك تجيب للناس هدايا، الوزن، الشنط. يعني انا شنطتي الكبيره اتكسرت ودلوقتي مطلوب مني ان انا هجيب
شنطة تانية او اشوف هعمل ايه يعني، او وما لقيتش الشنطة الكبيرة اللي انا بجيبها على طول، فمضطرة اجيب شنطة اصغر، فهجيب شنطتين فيبقى معايا 3 شنط، فمضطرة ادفع في المطار، فعندي قصص يعني. فموضوع الشراء ده بيبقى صعب جدا. بتبقى مش عايزة تروح وتسيب بلدنا. مش عارفة ليه الناس كل ما نغني بيوصونا قوي. ما هو مفيش حد برضه بيقعد يغني زينا كده مجانين. خضة بقى من اللي هي تمام. اتفضلي اتفضلي قدامي. احنا في كارثة لم الشنط. لا ده لسه اللي انا شايلاه. هنعمل ايه في الخيبة دي؟ انا فضيت يا بنتي حاجات من الاكياس عشان اعرف اجيب اكياس تاني. اهو يبقى لازم الم الدنيا. لمينا اللي نقدر عليه وقلنا نلبس وننزل نتعشى عشان ما نضيعش اليوم بقى. تعرف عامل زي فينيسيا، المطاعم اللي بتلاقيها من فجأة وانت ماشية دي. يعني نشوف ده او ده، يستقبل تاني بس الفيو. بيتزا باستا ستيكس ديزرتس. احنا جينا هنا انا فاكرة كويس بالليل في وقت زي ده، الميدان الواسع ده. المفروض ان احنا داخلين ناكل في مطعم ايطالي، هننقي بقى حاجة كده زي ما تيجي يا رب يطلع حلو. شفتي ده؟ لا بس هو شكله ده شيك قوي. ده ولا اللي بعده؟ احنا طلبنا دلوقتي، انا طلبت طبق فراخ بانيه زي بتاع النادي كده وانت طالع من البسين، وندى طلبت مكرونه بالسلمون. بس انا جعانه قوي، ولما جعانه ببقى عايزه اطلب المنيو كله. بس قاعدين بقى قاعده في الميدان الرئيسي بتاع براغ، الجو حلو قوي. اللي نزل فراخ بانيه ماش بوتيتوس، وجايب لي معاها خيار مخلل وفلفل مخلل، فده موضوع لذيذ قوي. وندى طالبه مكرونه بالسلمون، الطبق شكله حلو جدا. يعني دايما الشخص اللي بتديله كتير اكتر واحد ما بتشوفيش منه اللضع، بيديكي على دماغك كتير. ما بتشوفيش منه اللضع. لا خالص ما بتشوفيش منه حاجه. والشخص اللي ما بتديهوش حاجه خالص يبقى اكتر بيديكي كل حاجه. بس المشكله بقى انت ما بتبقيش عايزه الشخص اللي هو بالظبط. انت ما بتديلوش حاجه ده. بالظبط بالظبط. هي دي المعادله اللي نفسي تتغير. اللي انت عايزاه قوي تديله بقى عينيكي وايديكي ورجليكي مش عارفه احنا صح ولا غلط اصلا. ايه؟ احنا صح ولا غلط؟ ساعات بقعد الوم نفسي. لا احنا غلط قوي. احنا كده خلاص في منطقه معينه. انت عارفه عندنا غلط. انا لسه كنت بحكيها لك موضوع ان احنا بننتقد وبنمسك الحاجه. لا اصل ده مش عارفه ايه، لا اصل ده كده. احنا ديتيلز اورينتد قوي، فبنهتم بالديتيلز قوي، فلا اما بقى بيخافوا يهربوا. ما عنديش حل تاني، انا ما عنديش حل تاني. لا اما بيخافوا يهربوا، لا اما انت محتاجه تديهم هم كده لازم، يعني هو ده الرول والله. بس على فكره انا بتفرج على بنت كده عامله محتوى على الانستجرام لذيذه يعني، اسمها افراح حمدي. بتقول ان انت لما بتديها دماغه بيجي، بس مش هو ده الشخص اللي انت عايز تعيش معاه. بالظبط، ما هو برضه بالظبط. يعني العلاقه الصح هتفايند اتس اون واي من غير ما انت تقعدي لا بس دايما يقول لك ايه، خير الامور الوسط. هو ده كده الرسول صلى الله عليه وسلم قال كده اصلا. واحنا ما عندناش وسط، احنا لا نحب وندلق قوي وندي طاقه 100% للي قدامنا. وايه المشكله؟ ويسحب المشكله؟ المشكله انك تاخدي الطاقه دي قصادها. عارفه لو فيها هات وخد كنت اقول لك تمام، ما فيهاش هات وخد. انت عماله تدي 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 لحد ما تبقي باتل اللو مش هتفصل الموضوع تمام. وعايزين جاكيتنا. لا انا شايفاه نسمه كده تحفه. يا نسمه شوق للمحبه، يا غنوه تحلى حبه حبه، يا حلم جميل ما بيعدي. ريحته طلعت. رحنا نحلي بحاجه مشهوره قوي عندهم اسمها تشيميني كيك. ندى ده مش طابور ده دول. You are in the line? No, we're just eating while watching.
نطلب ايه بقى؟ التشيميني دي المفروض ان هي عجينه كده فيها قرفه. طنط مامة ندى قالت لنا حطوا فيها ويب كريم بس، فانا بحب الوافل اصلا في الويب كريم، فاعتقد انها تبقى الموضوع لذيذ. شوف بقى من دول احنا هنجيبها بالكريم شانتيه بس بنحلي يعني. هي بتلفها كده، يديله في الشوجر السينامون. Do you have visa right؟ هنجرب بقى اللي تشمي ده كده. اعتقد دي ودي يا ام خالد. هحشر دي جوه. ها بوظنا شكلها بس عشان بس ايه. قصة مشوار وحدا بيعز عليا. ما شاء الله صوتك خيالي. لا تعالي معانا قولي. خفيف والله. انا بس بعلق لك صوتك اسطوره. يلا بقى حبيبة قلبي. كملي كنت بقول ايه؟ ايوه يا جماعه، احنا رايحين مدينه اسمها كارلوفي فالي في دولة بلجيك، جنب البراغ بساعتين ونص. ندى نايمة فوق، بس أنا بحاول أوطي صوتي عشان هي متتصحاش. وصلنا دلوقتي مدينة كارلوفي فالي. هي صيف بقى خالص، لسه بس الشمس توب قوي، فقلنا نفطر في مكان وبعدين بقى نشوف هنعمل ايه. اديله في الاوتلتس. بس هي شاورما يافا. ايه ده فلسطين يعني؟ بسيرش بقى على افضل المطاعم، لقيت مطعم يافا نمبر 1 على تريب ادفايزر، فحسيت ان طب ايه الموضوع ده. دخلت سالت الست اللي شغاله، كلمتها بالعربي يعني، فردت عليا فلسطينيين هم، قلت له ممكن نفطر، فقال لي يعني اللي موجود في المنيو. قلت له زي ايه؟ قال لي يعني في الفلافل بتاعتهم اللي بالحمص. قلت له طب ممكن تعمل لنا اومليت؟ قال لي ممكن اعمل لكم اومليت. قلت له طب احنا هنقعد بقى. طلب فطاير بالجبنه وكبيبه وطعميه فلافل والاومليت ده وشويه حلوين. يا دوب بنسخن بس. يا دوب داخله في مناخيري. زي بتاع الدادي، بس الخيار سكر. الشاي بقى مع الاكل ده اصلا ريحته حلوه. انا بس عامل ازاي؟ بص الشاي اصلا نفسه. ياه السلام عليكم. باي باي. المدينة شكلها جميلة، بس هي الشمس بقى ايه مجنونة شوية، عمالة تروح وتيجي، فاحنا مش فاهمين هو في شمس مفيش شمس. ايه البلاد دي؟ احنا لا نسمع عنها حاجة ولا نعرفها. دي ندى عبيطة يعني، هي طلعت عبط مني. انا كنت فاكرة ان انا هعبط واحدة. خلي بالك في حاجة وقعت، الزينة وقعت. تدفعي عنده؟ مفيش فيزا؟ عنده فيزا. هم فين اصحابك؟ هم ركبوا؟ ايه خشي انت غالي وانا هدفع انا. طيب ندى هتدفع هي. هاي احنا جايين نحجز مكان جنبكم. وهو بيعدي وبياخد الفلوس. بجد؟ ركبنا الطفطف دلوقتي ب 100 العملة بتاعتهم دي كورونا بقى، فبيلف البلد 50 دقيقة يعني. وندى واقفة بتتصور، لا دفعت تيكت ولا عملت أي حاجة. مش عارفة يا رب ايه الناس دي. اكتشفنا ان المدينة اللي احنا فيها دي مشهورة بينابيع المياه السخنة الكبريتية. الناس بتجيلها من كل حتة عشان خاطر العلاج والاستجمام. المباني بقى كمان شكلها خطير، ملونة كده متناسقة مع بعض، فاللفة كانت حلوة بصراحة. يا جماعة دي مياه صحية، المفروض ان احنا يعني عارفين انها صحية، بس احنا خايفين، فاحنا هنجربها دلوقتي ونشوف.
انا قلقانه جدا، دي فيها بابلز كتير قوي. كبريتيه بقى. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله بسم يا الله. رب لو فيها شر يمنعه عني. بس مش بقى كامل يعني كده بطاطس لسانك كده. براغ خلتني اخد بالي من شوية حاجات. أولهم إن لو أنت شخص بتدي كتير قوي ومش بتلاقي نفس العطاء ده من الناس اللي قدامك، ما تزعلش، لأن ساعات السعادة بتبقى في إنك تشوف اللي بتحبهم مبسوطين بسببك. بقى احساس لذيذ برضه لما تبقى مراجع بلدك وانت جايب حاجات حلوه لاصحابك اللي بيحبوك ومستنيينك. وما تعملش حاجة وأنت مستني إن الأشخاص يردولك اللي أنت عملته. ربنا سبحانه وتعالى هو اللي بيردلك وبأحلى الطرق. وإن أوقات كتير محتاجة أسيب نفسي للتيار، ومش لازم يعني كل حاجة تبقى محسوبة بدماغي. لما بتبطل تفكر في كل تفصيلة وتسيبها تمشي على الله، بتتفاجئ إنها جاتلك بشكل أجمل من توقعاتك. اللي عايز يحصل يحصل، اللي عايز يجي يجي، خلينا نبسط باللي انا بعمله. أنا جيت البلد دي وأنا مش مرتبة أو مجهزة أي مكان أو حدث معين نعمله، تحفه. بس ماشية منها وأنا حاسة إن اليومين اللي قعدتهم فيها مش كفاية، ومتأكدة إن مش هتبقى دي آخر زيارة ليا. وزي ما ربنا بعتلي عن طريق ندى هدية إن أنا أجي البلد دي، أتمنى ربنا يديني القدرة إن أجيب الناس اللي بحبهم ونيجي تاني. أصلها فعلا طلعت جميلة أوي.